الإخواني أشرف عبد الغفار بيدعو إلى حرق المنشآت العامة والخدمية واستهداف رجال الشرطة والجيش. عايز إيه ده؟ تعالوا حضراتكم شوفوا الفيديو وبعدين نعلق عليه. شوف يا الكريم، يعني إذا كان عبد الفتاح السيسي يسعى بهذه الطريقة إلى أن يشعل مصر حرب أهلية واحتراب أهلي بين الناس، فنحن سنفوت عليه الفرصة، ولكن لا نقول سلميتنا أقوى من الرصاص، ولا نقول أن السلمية أمر مطلق، ولا نقول أن السلمية ثابت من ثوابت الجماعة، بل نقول أن السلمية درجات. وهنا أصبح الواجب أن تكون السلمية أي شيء يحدث ما دون القتل. أنا النهاردة لو قمت بقطع طريق هذه سلمية، لأني أريد أن أضعف هذا الكيان المجرم، ليس فقط دفاعا عن أفرادي ونفسي. والله عبد الفتاح السيسي والمجرم الآخر مجدي عبد الغفار، هؤلاء لو انتهوا من الإخوان لتحولوا على بقية فصائل الشعب المصري، وهم متحولين. حينما تجد أن الأمم المتحدة أعلنت أن 40% من الشعب المصري يعيش تحت خط الفقر. نعم. إلى أين سنصل؟ لهذا أنا أقول إذا قطعنا الطريق فهذا ليس عنفا. إذا حتى أحرقنا سيارات شرطة فهذا ليس عنفا. إذا أحرقنا سيارات جيش، وهذا ليس جيش مصر ولا شرطة مصر، هذا الجيش تحول إلى جيشا عميلا يعمل لدى إسرائيل، وعقيدته حماية إسرائيل ضد شرفاء مصر وشرفاء الوطن العربي والإسلامي. إذن هؤلاء لا قيمة لهم عندنا ولا ثمن لهم عندنا. لا حول ولا قوة إلا بالله، وحسبي الله ونعم الوكيل. الراجل ده يقول لك هؤلاء لا قيمة لهم عندنا ولا وزن لهم عندنا. إيه يعني؟ طب وأنت متوقع إنه بقية المصريين اللي هم مش إخوان هيقبلوا هذا الكلام؟ ما هو أصل في الآخر خلص هم مين ضباط الشرطة ومين أمناء الشرطة ومين أفراد الشرطة ومين هم ضباط الجيش ومين هم أفراد الجيش؟ ما هم إحنا المواطنين المصريين. مين في عيلته سواء قريب أو من بعيد ما عندوش ضابط ولا حد مجند ولا لك؟ كل دول هم مش مهمين، دول عملاء، دول جيش بيستخدم لهدم الأمة.